السلام عليكم. دكتور مصطفى، فيديو جديد. اليوم حبيت نتكلم على حاجة. بعد ما قريت بعض التعليقات اللي جاوني في الفيديو تاع التليف الكبدي والكبد الدهني، حبيت نعلق ونوضح هذا الأمر. الفيديو هذا مش راح يعجب كاع الناس، الفيديو هذا مش راح يعجب كامل الناس، لأنه مش حنقولوا الأمور اللي تعجب، حنقولوا الأمور الحقيقية. صح، كاين بزاف تعليقات يقول لك عندك المرض الفلاني كل حاجه الفلانيه 3 مرات في النهار، وديرها 2 مرات في النهار، ودير كذا ودير كذا، بلا ما ندخلوا في التفاصيل. شوفوا خاوتنا، ما لازمش نكذبوا على بعضنا، لازم نكذبوا على بعضنا وما نغطيوش الشمس بالغربال. كي يكون في العمود تاع المنزل كاين شق هيكلي، البانتوره مش راح تسقم هذاك الشق، ولا تشبح من برا وتولي شق ما يبانش. فاذا اذا كان عندك مشكل صحي حقيقي، سواء تليف الكبدي، دهون، السكري، ضغط الدم، كاين امور ما هيش راح تتنحى بطريقه سحريه كما يقولوا، وان كان انا يعني ضد هذه الكلمه هذه. ما تنحاش امور هكا برك، لازم تتعالج الامور من الاساس تاعها ومن الجذور تاعها. اخي العزيز، انت حياتك كامل، اختي العزيزه كذلك، وانت تاكل في السكريات، ما تستناش 2 قطرات تاع قارص ينحيو لك الدهون اللي كاين في الكبده. ان شاء الله تشرب 2 قطرات تاع قارص هذو حياتك كامل، لانه المشكل هو السكريات اللي تاكل. كيف بالنسبه للدهون، كيف بالنسبه للضغط. اذا كنت انت عندك نمط صحي غير نمط حياه غير صحي، ما ديرش الرياضه، تاكل الكثير من الملح مثلا، تحب تاكل الملح، وعندك جو عمل فيه الضغوطات، خاصة يا بعد إذا كان في العائلة كاين يعني تاريخ تاع ضغط وأمراض قلب، ماشي الباذنجان ولا بديش واش أنا شحمة تاع الجمل اللي راح تنحي لك المشكل. وإن كان أنا فهموني مليح، أنا ماشي نقول بلي ما ينفعوش، ممكن يكون عندهم نفع، بصح نداوي المشكل الأساسي. هادو يجوا يعاونوا ولكن ما ينحيلكش المشكل الأساسي. وهذا ما رانيش نتكلم على دواء معين على دواء معين، حتى الأدوية العصرية. إذا أنت يا مثلا عندك لا قدر الله، نعطو مثال، إنسان بعيد الشر علينا كامل كاع عنده ورم في الراس، والورم في الراس هذا يدير له سطر تاع الراس، الباراسيتامول راح ينحي له سطر بس ما ينحيلوش الورم. لازم تعالج المشكل من الأساس. فهمتوا واش حبيت نقول؟ يعني هذه التعليقات هذو يا حبيت ننبه مواليها لهذا الحقيقة المرة هذه، اللي هي أنه ما نلزمش نكذبوا على بعضنا. عندك مشكل عالجه بالأساس من الجذور، ما تعالجش الأعراض من برا برك، لأنه هذا يقدر يكون خطير عليك، لأنه راح تخبي الأعراض مالكش رايح تعالج المشكل الأساسي، والمشكل الأساسي راه يكبر ويلحق لواحد النهار لوين يولي المشكل ما يتعالج أساسا كامل نهائيا. ونحكي لكم حكاية صارت لي أنايا في واحد الايام، يعني يعيطوا لي نتنقل المريض في الدار في غيبوبه. وصلت لعند انسان في غيبوبه تاع كوماتو، كان في الكوما. الكوما شنو هو حاله فقدان الوعي وفيها درجات. حاله فقدان الوعي وفيها درجات. احنا الاطباء كي نشوفوا المريض على حسب بعض المعايير نقولوا الانسان هذا راهو في الكوما ولا لا على حساب الاستجابة تاعو للأوامر تاعنا الصوتية والحركية. المهم يعني من باب الثقافة العامة، كان دوزاني تاع كوما يعني مستمر وعميق. وشنو هو المشكل؟ الإنسان هذا عنده السكري، عنده سنوات وعنده السكر، وما كانش منضبط اولا قبل ما نلحقوا الانضباط ما كانش قابل للمشكل، ما كانش قابل للمرض تاعو. انا ما نمرضش بالسكر، هذا ماشي السكر، طبا ما يعرفوش كذا وكذا الى اخره. ثم كي نقولوا الحقيقه خلاص ظاهره للعيان عندك السكر، وشاف انه الادويه ما تعطيش نتيجه مباشره وسريعه. هو كان يستنى يشرب دواء تنحالو، كانه عندك سطر تاع الدرسه، تشرب دواء تاع السطر يدنا عليك سطر السلام عليكم. لا، في بعض الأمراض ماشي هكا، النتيجة ما تكونش مباشرة. في بعض الأحيان الدواء اللي نعطيه لكم ماشي يداوي المشكل، يخلي المشكل ما يتعمقش، يخلي المشكل ما يوصلش لكومبليكاسيون. فأنت ما تشوفش نتيجة مباشرة عليك، ما على بالكش، ولكن النتيجة هذيك منتظرة على سنوات. وهذا هو. فالإنسان هذا ما كانش قانع بالدواء، حبس الدواء ويتبع الأعشاب.
ندير نقطة. الأعشاب هي الأساس تاع الدواء والطب العصري باش نكونوا متفاهمين. الطب الحديث تبنى على الطب التقليدي وتبنى على بينها طب الأعشاب إلى آخره، ولكن ماشي كل ما يسمى طب أعشاب هو حقيقة طب أعشاب، ومشي كل واحد يقول على روحه أنا عشاب هو حقيقة عشاب، ومشي كل واحد يقول أنا نعرف حب يقول يعرف. خذوا حذركم ردوا بالكم. الإنسان كي يكون حقيقة متمرس في هذا المجال وقاري هذا المجال، كل شيء علم، كل شيء علم، حتى السرقة علم. ماشي كيف الإنسان يسرق مليح والإنسان اللي ما يسرقش مليح، اللي يعرف يسرق خير، يسرق خير إذا كان جاز الكلام، يسرق بطريقة أكثر فائدة بين قوسين اللي هو. حتى كل شيء علم. الأعشاب علم يدرس الآن في الجامعات ويدرس في المعاهد الصيدلة، ولكن مش يكون واحد ينوض يبرح في الأسواق نروح نتبعوه. المهم ما نعرف شكون شاف الأعشاب واش ياكل العسل، داير له الخلطة العسل بالكاوكاو بالرنجمان بالسكنجبير إلى آخره، هو ياكل 3 مغارف نهار 4 مغارف نهار، والسكر يطلع. طبعا هو فهموه باللي هذا يداوي السكر نهائيا، السكر ما يداويش نهائيا كما الشيب ما يداويش نهائيا. الشيب شبت عيات المصنع تاع الصبغة السوداء، سلام عليكم، تقدر تبنتر من الفوق، تقدر تصبغ بالحنة وتصبغ إلى آخره، ولكن الشيب ما يروحش. كذلك السكري كي يشيب البنكرياس تاعك ما تستناش منه يعاود يولي لك بنكرياس جديد، غير لا قدرنا عملية زراعة بنكرياس إلى آخره، لكن ما ناش في هذيك المرحلة، احنا نهضروا في الأدوية العادية. فمن جهة كما يقولوا كان مكمل في الآخر تاعو وزيد ياكل في العسل وزيد كذا والسكر يطلع حتى نطاح كوما وتوفى السيد. أنا عرفنا بلي في الحالة هذه ما زلناش ناكلوا العسل، ولكن بعد ماذا؟ السيد تفرط فيه. طبعا ما نحكيكمش أنه تعمى وكلاوه يحبس ورجليه إلى آخره، ما نحكيكمش على المشاكل هذو، ولكن شوفوا يعني في بعض الأحيان الناس الاعتقادات البسيطة تاعهم لما يشمل بكل الحقائق وبكل الجوانب تاع الطب وين تقدر توصل الإنسان هذا اللي قال كل عسل في الحقيقة راهو قتله، وراه ضامن، لأنه من تطبب وليس بطبيب فهو ضامن. في الحقيقة لازم يضمن في الحقيقة، لأنه قام خطأ كبير. المريض مشارك فيه، ولكن بحكم أنك أنت اعتليت منصة ماهيش تاعك وتصدرت مجلس ماهوش تاعك وتجنيت على علم ماهوش تاعك، فشوف وصلت الناس. وهذا ما راهوش ما يفرقش بينه وبين أنك تتعدى على إنسان بطريقة أخرى. فردوا بالكم، احذروا، ما نكذبوش على روحتنا. المشكل اللي تعالج من الأساس، من الصلب، من الجذرة تاعو، ونروح عند الناس اللي متخصصين في هذا المجال. يقول لك شوف الطبيب ما تشوفش المجرب، خطأ. لازم تعرفوا أن الطبيب عنده دراسة تاعو. احنا واش نقراو كأطباء؟ واش نقراو كل التجارب تاع الأطباء اللي يسمعونا، تجارب تاع الأطباء اللي يوميا نشوفوا 100 المرضى. هذا المجرب اللي تهضر عليه شحال يشوف المريض في النهار؟ احنا رانا نقراو تجارب تاع 100 الأطباء إلى ماشي آلاف الأطباء من عهد بقراط والله، وكل هذه التجارب مسجلة في كتب ومسجلة في دراسات ومسجلة في كذا، وإحنا راسنا يشيب على جال باش نقراو كل هذه التجارب. فالطبيب هو المجرب في الحقيقة. احنا الأطباء احنا مجربين، لأنه بغض النظر على التجربة اليومية تاعنا مع المرضى تاعنا في الواقع رانا نقراو التجارب تاع الأطباء من قبل. ردوا بالكم وفهموا هذا الشيء مهم جدا، ما تخليش الناس يكلخوا لكم صحتكم، اغلى ما عندكم. الإنسان ما يعرفش حتى يطيح، كي يطيح يعرف، كي يطيح إنسان يفيق بلي كانت عنده حاجة مخبية ماهوش شايفها ماهوش سامع بها، اللي هي صحته. كي راحت يحوس الأموال الدنيا كلها باش يسترجعها ما يسترجعهاش. ونخلص نكمل الفيديو هذه على القصة اللي تعرفوها تاع زارا تعرفوه، رئيس شركة زارا، مؤسس شركة زارا. نهار مرض بكورونا والحق اللي يسحق الأكسجين، ما خلاص ما كانش الأكسجين، يديروا له الماشينات والأكسجين تاعو ما يطلعش. قال لهم أنا حياتي كامل قاع عندي كسبت ملايير تاع الدولارات، ولكن الملايير ما فادونيش باش نشري
شيء هو في الاساس مجاني انا ما كنت نشوف فيه اللي هو الهواء. بارك الله فيكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.